رسالة من صانع تقليدي إلى سعادة الوالي. بسم الله الرحمن الرحيم، الكبير المتعالي، وبعد كامل احترامي وتقديري وإجلالي، سيدي الوالي، ألا يرتيك حالي وما صرت إليه ومآلي؟ فقد مزقت جيوب سروالي، حافيا فقدت نعالي في هذا الوطن الغالي. أنا ابن فاس البالي، أنا الصانع التقليدي وكثر أمثالي. يتغير الوزراء ولا يتغير حالي، والنخب تأتي وتروح ولا تتحقق آمالي. أنا الذي أصبحت أنعت بالبوهال بعدما أصر البعض على إدلالي وتركي، أنازع وحدي وإهمالي. أنا ابن فاس البالي، أنا النخوة، رأسي في السماء عالي. هنا قطعت سرتي وحبالي، هنا دفن أجدادي وأعمامي وأخوالي، وهنا سأنتظر آجالي. لا أجندات لي ولا أبالي، فخطابي من السياسة خالي. أنا أعلم أن غنائي نشاز ولن يعجب البعض موالي. سيدي الوالي، أعلم أنك بحالي تبالي، ولولا ذلك ما طرحت سؤالي. لماذا فاس؟ وهل سيظل هكذا حالي؟ وندعو الله بالنصر والتمكين لمحمد السادس حبيبنا وملكنا الغالي.